سلام كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم هذا المنتج اللي كتخرجوا الطبيبة ديال الجلد، هذا نيكسودين، هذا ديال الرشاشه ديال الشعر اللي عندهم مشاكل ديال الشعر، ديال التساقط، ديال الحجبان حتى هما اللي مكينوضوش، حتى هما كترش الحجبان حتى همايا. وهاد الرشاشه راه كتباع غير في الصيدلية، ما كتباعش في ال parapharmacie نهائيا، اللي هنا كتخرج بال ordonnance ديال الطبيب ديال الجلد. هادي غتلقاوها في الصيدلية، كدير شي 4600. كاينه 2% ديال النساء و5% ديال الرجال اللي عندهم مشاكل ديال التساقط ديال الحجبان ديال الشعر. هادي غتليقكم بزاف، تبعوها ال traitement ديال شي عامين او 3 شهور غتبان لكم النتيجة من اول استعمال. من 3 شهور الاولى غتبان لكم النتيجة في شعركم، ما غاديش يبقى يطيح ليكم. وكديروا نصف 3 رشاش في النص واحد، والنص الثاني كديروا 3 رشاش. ما تنساوش ديروا لايك واشتراك في القناة.